قلبي. يا ليلى وصلت على قلبي نور الله وانت ماشي. يا ليلى وصلت على قلبي ولا تنهي سلام. يا ليلى وصلت على قلبي باش تلقي القلب الرشيد. يا ليلى وصلت على وبذكر الجلالة. يا ليلى وصلت على قلبي من مدة وانا أنساك. يا ليلى وصلت على قلبي على طرس يدي. يا ليلى وصلت على قلبي قالوا لي في الشوارع. يا ليلى وصلت على قلبي ومولاي علي براسك. يا ليلى وصلت على قلبي. يوم الحد خرج سهرة ليالي. يوم الحد خرج سهرة ليالي. واللي قاني يساوي بنية. واللي قاني يساوي بنية. عليت عيني لسما وصغت صافي صوردي. عليت عيني لسما وصغت صافي صوردي. عنكم يا سيدي وطاب عليا. عنكم يا سيدي وطاب عليا. السلام عليكم البنات، الميمات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير هانين؟ تنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو لقاكم بخير وعلى خير في احسن الاحوال يا ربي. اليوم البنات غنشارك معكم النهار ديال العيد كيفاش يدوز. مبروك عيدكم، مبروك عواشركم، دخل عليكم بالصحة والسلامة وطولة العمر يا ربي. ايوا البنات هنايا راه بديت نوجد في الطبيله ديالي ديال الفطور. دوزوا معايا ان شاء الله النهار كيفاش ندوزو ديال العيد. كما تشوفوا هنايا راه وجدت هذاك المسمان، وجدت الكيكه اللي صايبت معكم قبل في داك الفيديو الاول. صافي وجدت الطبيله ديالي. هنايا بنتي راه واقفة، قلت لها دوري باش تسلمي على المتتبعات، والو مبغاش تدور عندي. وقلت غنوريكم الجليليبه ديالها اللي لبسات والفطور ديالي غنشارك معكم ان شاء الله كل شيء. والله الا الجليليبه البنات اللي راه كنت شاركتها معكم في الفيديو صدقات زوينة، صدقات من داكشي. صافي البنات وغنشارك معكم الغدا. غنصايب الرفيسه، راه حتى هي فايته مشاركاها معكم، ولكن غنشارك معكم ان شاء الله مرحلة بمرحلة. هنايا البنات راني مشرمله داك الدجاج، ديك الدجاجة مشرملاها من قبل. ولا بغيتو التفاصيل ديال الرفيسه بالحرشه البنات راه مدايرها في واحد الفيديو، غتدخلوا تشوفوا الرفيسه بالتفاصيل. هنايا البنات انا غنبدا نصفيها، تنوريكم في المقادير: العدس، الثومه، البصله، زيت العود. كعارفين الرفيسه اش تبغي. هنا غنحطها في الكوكوط وغنزيد عليها ديك الشرموله ديالها، نزيد عليها شوية ديال الماء، وغنزيد على ديك الشرموله وغنزيد على ديك الدجاجة. صافي غنشعل عليها البوطون ونخليها تشحر. بنات غير بغا نشارك معكم نهاري ديال العيد كيفاش يدوز. صراحة العيد زوين البنات، يكون اجواء زوينة وتتجمع فيها العائلة والحباب، كلشي تيتجمع. ايوا كما شفتوا هنايا البنات انا طابت هذيك الدجاجة، غندخلها الفران تحمر واحد شوية. صافي وغنبدا نسكي هنايا. شفتوا اللوين كي جا فيها راه جات زوينة. انت عجبني اللون ديال الدجاج ديال الرفيسه ملي تنحمرو تيجي اللون ديالو زوين. صافي وسلقت هذاك البيض باش غنزوقه وغنبدا هنايا نسقي. وهذيك الحرشه البنات راني مسقياها من قبل باش تشرب شوية وتتجي رطبه ما تتبقاش قاصحة. تسقيوها من قبل شي مده قليله باش تترطب ديك الحرشه. صافي وهنايا غنبدا نقاد باش غنوجد الغدا ديالي حيت وصل وقت الغدا. ايوا البنات هذا هو نهار العيد كيفاش يدوز عندي، تيدوز خاص حنا العيالات البنات راه الصراحة. تتنوضي الصباح توجدي الفطور، خاصك توجدي الغدا، خاص لا جا عندك شي حد صافي. وفي العشية تتمشي تخرجي تاني عند العائلة اللي ما شفتيش تشوفيه. هادو هما الاجواء ديال العيد. ايوا تنتمنى ان شاء الله هاد العواشر يدخلوا عليكم بالصحة والسلامة ويعجبكم هاد الفيديو ديالي. وتنبغي نشكركم بزاف البنات حيت تخليو ليا تتاخذوا من وقتكم وتتفرجوا في فيديو، تتخليو ليا كومونتيرات زوينين. تنبغي نشكركم بزاف بزاف حيت تدعموني، وتنتمنى اي فيديو لحتو تبقاو بهاد الشيء اللي غاديين فيه. تنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله يا ربي. اذكر الله وانت ماشي، ولا تنهي سلام القلب الرشيد. وبيدك.